السلام عليكم ورحمة بكم. في لابارتي 3 عندنا غنشوفو لي فورمول تريغونومتريك، غنشوفو فيهم دي زيكزارسيس. عندنا اول اكزارسيس غادي نشوفوه. اولا calculer sinus x et tangente x sachant que cosinus x كيساوي 0.8. calculer cos x et tangente x sachant que sinus x كيساوي 1/3، وما تبقى نشوفوهم au fur et à mesure. عندنا أول وحدة بغينا سينوس إكس و طونجونت إكس، علما أن الكوسينوس إكس كيساوي 0.8. عندنا الخاصيات اللي خصكم تعرفوه هما: الخاصية الأولى هي الكوسينوس أس 2 إكس زائد سينوس أس 2 إكس كيساوي 1، ونشوفو واش نقدرو نخدمو غير بهاد الخاصية بوحدها. عندنا الكوسينوس فيه 0.8 وبغينا سينوس، دونك نقدرو نخدمو بها. عندنا مجهول واحد، سينوس أس 2 غيبقى بلاصتو، الكوسينوس غيجي اليمين غيولي هو 1 ناقص كوسينوس أس 2 إكس، هي 1 ناقص 0.8 أس 2 تساوي 1 ناقص 0.64 هي 0.36. غنديرو ليها لا راسين كاري باش نحصلو على سينوس إكس هي 0.6. باش نحسبو طونجونت إكس شنو كنعرفو؟ ما نقدروش نخدمو بهاد لا فورمول. عندنا لا فورمول اللي شفنا في الدرس، الرابط ديالو راه غتلقاوه في الأسفل ولا في صندوق الوصف. عندنا طونجونت إكس هو سينوس إكس على الكوسينوس إكس. دابا ولينا عارفين حتى السينوس شنو هو، وعندنا ديجا في المعطيات الكوسينوس إكس كنديرو التطبيق العددي هي 0.75. السؤال رقم 2 شنو بغينا نحسبو كوسينوس إكس إي طونجونت إكس ساشون كو سينوس إكس كيساوي 1/3. هاد المرة عطاوني سينوس. نشوفوا جميع الحالات. هاد الحالات هما لا يكون عندكم في الفرض، ما تكونش شي حاله ما شفتوهاش لا الفرض لا الموحد. كالكولون كوسينوس إكس، اون سي كو نفس الحاجه، يعطيوكم سينوس ويقولوا لكم حسبوا الكوسينوس كتخدموا بهاد الخاصيه، يعطيوكم الكوسينوس وتخدموا بالسينوس حتى هي بهاد الخاصيه. يعني الا عطاوكم واحد وقالوا لكم حسبوا الاخر كنخدموا بهادي، يعني كنكتبوا الخاصيه قدامنا، ضروري خصكم تكتبوها وعاد كنعوضوا. عندنا الكوسينوس أس 2 إكس شنو كيساوي 1 ناقص سينوس أس 2 إكس. كنديرو التطبيق العددي، البسط المقام جوج كيطرفعوا الأس 2 هي 1 ناقص 1/9، توحيد المقامات غنحصلوا على 8/9. دونك كوسينوس إكس هي جذر 8/9. ما غنخليوهمش الجذر، ما بغيناش يبقى في المقام، غنضربوه في المرافق. يعني غنضربو في جذر 9 على هاي هنايا غير هاد الجذر هذا قادين المقام والبسط باش تعرفوهم جوج. غنضربو نورمالمون كنا غنضربو الساعه، دابا ما غنضربو والو حيت جذر 9 راه هي 3، يعني ما غنضربوش في المرافق باردون. وجذر 8 راه هي جوج جذر 2. نورمالمون في اي تمرين بحال هادو يعطيكم الجذر في المقام خصكم تخلصوا منه بالمرافق. دونك قلنا كوسينوس إكس كتساوي جوج جذر جوج. Calculons tangente x. On sait que tangente x هو sinus x على الكوسينوس x. كنعوضو بداكشي اللي لقينا. عندنا سينوس هي 1/3 وعندنا الكوسينوس x لقيناها هي جوج جذر جوج على 3. يعني شنو كتساوي؟ هي 1/3 مضروبة في 3 على جوج جذر جوج. كتمشي لينا هاد 3 مع هاد 3 كتبقى 1 على جوج جذر جوج. هادي ما نقدروش نخليوها بحال هكا، غنضربوه في المرافق. المرافق هو جذر جوج جذر 2 هي 4 جذر 2، او تقدروا تحيدوا هاد الجوج هادي ما نديروش ليها المرافق بلا ما نطولوا العمليه تجي طويله بزاف. غنضربوا غير في جذر 2، يعني 1 على جوج تبقى جذر 2 في جذر 2 هي 2، يعني جوج في جوج 4، والفوق كتبقى لينا جذر 2. ندوزو لسؤال 3. بالنسبه لسؤال 3 شنو عندنا calculer sinus x et tangente x sachant que cosinus x كتساوي 0.6. soit x un angle aigu tel que عندنا الكوسينوس كيساوي 0.6. بغينا نحسبو sinus et tangente. calculons sinus نفس الحاجة، غير يعطيوكم كوسينوس ولا سينوس وتقلبوا على واحد فيهم كنخدموا هاد الخاصية اللي فيها أس 2. دائما المجهول كيبقى في اليسار واللي كنقلبوا عليهم هما اللي كيدوز لجهه اليمين. يعني سواء غيكون عندنا هنا 1 ناقص كوسينوس اكس ولا 1 ناقص سينوس اكس على حساب شنو بغينا.
تساوي هي 1 ناقص 0.36 هي 0.64. يعني أن السينوس ديالنا إكس كيساوي غاسين كاري ديال 0.64 كيساوي 0.8. بغينا نحسبو طونجونت إكس. On sait que tangente x هي سينوس x على الكوسينوس x. كنديرو التطبيق العددي كنحصلو على 4 على 3. La question 4 عندنا calculer cosinus x et tangente x sachant que sinus x كيساوي 2 على جذر 5. هنا غنتابعو عندنا البسط والمقام. ملي نجيو نحسبو غنردو البال مزيان باش ما نخطئوش في الكالكول. عندنا نفس الخاصية نخدمو بها. كوسينوس أس 2 هو اللي تنقلبو عليه، هي 1 ناقص سينوس أس 2 إكس، هي 1 ناقص هاد العدد. غنرفعو البسط لأس 2 والمقام لأس 2 غيتحيد الجذر، نوحدو المقامات هي 5 ناقص 4 هي 1. دونك كوسينوس إكس هي جذر 1 على 5. نقسمو كل جذر بوحدو باش تبان ليكم، باش نعرفو فين نضربو المرافق. غنضربوه في جذر 5، يعني جذر 5 تبقى الفوق، وهنايا جذر 5 الكل أس 2 هي 5. وبهكا نكونو حسبنا الكوسينوس إكس. غادي نحسبو طونجونت إكس. نفس الحاجة طونجونت إكس هو استنتاج هو سينوس إكس، استنتاج من هاد الخاصية اللي غنكون عندنا سينوس إكس وعندنا الكوسينوس إكس. كنعوضو كيمشي لينا هادي هي 2 جذر 5 مضروبة في 5 على جذر 5، وكنحسبو كنلقاو هي 2. هي 10 على 5 كنختزلو كتبقى لينا 2. نيميرو 5 عندنا كالكولي كوسينوس إكس اي سينوس إكس ساشون كو طونجونت إكس كتساوي 1 على 3. وأخيرا هنا عطاونا حاجة مختلفة. قلنا إلا عطاونا الكوسينوس ولا سينوس كنخدمو بالخاصيات اللي خدمنا بهم من 1 حتى ل 4 في لي كيسيون. إلا عطاونا طونجونت ها كيفاش غنخدمو. ملي كيعطيونا طونجونت تنبداو بالخاصية ديال طونجونت هي الأولى، يعني طونجونت إكس هو سينوس إكس على الكوسينوس إكس ونديرو تساوي، يعني هاد طونجونت كامل كيساوي هاد الخاصية وكيساوي في نفس الوقت المعطيات اللي عطاونا. يعني ما نبقاوش نشوفو فيه دابا، هو غنشوفو في هادو. يعني ان سينوس اكس على الكوسينوس اكس هي 1 على 3. سيتادير حنا علاش كنقلبو على سينوس اكس، يعني سينوس اكس جداء الطرفين كيساوي جداء الوسطين. سينوس اكس هي 1 على 3 مضروبة في كوسينوس اكس، يعني سينوس أس 2 اكس كيساوي، غنرفعو هادو كامل أس 2. علاش؟ حيت غنعوضوهم في الخاصية اللي فيها أس 2. يعني أن سينوس أس 2 إكس هي غنرفعو هادي أس 2، يعني هاد 1 على 3 غتولي 1 على 9، والكوسينوس إكس هي كوسينوس أس 2 إكس. مفهوم؟ عندنا كالكولون كوسينوس إكس. علاش رفعنا الأس 2؟ باش ملي نجيو نحسبو الكوسينوس أس 2 إكس غنعاودو نكتبو الخاصية اللي عندنا هنايا. يعني اون سي كو الخاصية اللي عندنا اللي فيها أس 2 ديال كوس سين كيساوي 1. شنو غنديرو؟ هاد كوسينوس أس 2 إكس تبقى كما هي، ولكن سينوس أس 2 اللي حنا ديجا حسبناه هو هذا 1 على 9 كوسينوس أس 2 إكس. غادي نعوضوها بلاصة سينوس إكس، يعني ما نكتبوش سينوس أس 2 إكس، غنكتبو هادي. يعني شنو غتولي عندنا؟ غيولي عندنا كلشي فيه غير مجهول واحد اللي هو الكوسينوس. شنو غنديرو؟ غنوحدو المقامات، يعني المقام 1 هو 9، يعني الكوسينوس تعتبروه بحال إكس مثلا كبيرة. غنوحدو المقامات، يعني هنا عندو المقام 1 غنضربو في 9 اللي هي 9 على 9 كوسينوس إكس زائد 1 على 9 كوسينوس أس 2 إكس كتساوي 1. 9 زائد 1 هي 10 على 9 كوسينوس أس 2 إكس كتساوي 1. يعني أن الكوسينوس أس 2 إكس شنو كيساوي؟ هادي غتطلع الفوق هي 9 على 10، هي النتيجة النهائية هي 9 على 10. ولكن حنا في المعطيات بغينا كوسينوس إكس ماشي أس 2، يعني غنديرو الغاسين كاغي لهادي هي 3 جذر 10. بما أننا لقينا الكوسينوس فاحنا ساهل أننا نلقاو سينوس. سينوس إكس شنو هو؟ سينوس إكس هو 1 على 3 كوسينوس إكس، هو اللي لقينا هنا ملي حسبنا ملي جينا عوضنا. سينوس إكس هو 1 على 3 كوسينوس إكس، بلا ما نعوضو في شي وحدة ونعاودو نرفعو الأس 2 ونضيعو الوقت. إذن كنرجعو لهادي اللي عندنا هنا. سينوس إكس هو 1 على 3 كوسينوس إكس. كنديرو التطبيق العددي، يعني أن سينوس إكس كيساوي 1 على جذر 10. بغيتو تخلصو من الجذر هنايا غادي تضربوه في المرافق. L'exercice suivant عندنا simplifier et calculer.
سامبليفي. اول حاجه عندنا كوسينوس اس 2 ديال 35 درجه زائد سينوس اس 2 ديال 33 زائد سينوس اس 2 ديال 35 درجه زائد كوسينوس اس 2 ديال 33 درجه. الى لاحظتوا باش نسامبليفيو خصنا يكون عندنا كوسينوس اس 2 اكس يعني نفس الزاويه زائد سينوس اس 2 ديال نفس الزاويه اللي هي اكس تتساوي 1. شنو كنلاحظوا؟ عندنا هنا 35 يعني هادو بجوج غنجمعوهم، وعندنا هنايا هادو بجوج فيهم 33 درجه. يعني ان بالنسبه ل ا غنجيبو كل زاويه غنخدمو بها في الكوسيسيون نجيبوها حداها، يعني بحال على هاد الشكل هذا. هاد كوسينوس اس 2 35 جبنا حداها سينوس اس 2 35، سينوس اس 2 33 جبنا حداها كوسينوس اس 2 33. هادو بجوج كيساوي واحد، هادو بجوج كيساوي واحد، يعني ان التوتال هو 2. عندنا في بي كتساوي كوسينوس اس 22 زائد سينوس اس 22 زائد واحد. كنلاحظوا انهم بجوج عندهم نفس الزاويه، يعني انهم كيساويو واحد زائد واحد اللي عندنا هنا هي 2. مفهوم؟ يعني الخاصيه اللي كنخدموا بها هي كوسينوس اس 2 اكس زائد سينوس اس 2 اكس كتساوي واحد. سي شنو عندنا كوسينوس اس 2 ديال 25 درجه غنجيبو حداها زائد بعدا سينوس اس 2 70 زائد سينوس اس 2 25 درجه زائد كوسينوس اس 2 70 درجه. نفس الحاجه في ا، هذه غنجيبوها هنا بحال هكا، وسينوس اس 2 70 مع كوسينوس اس 2 70 كتساوي لينا واحد زائد واحد هي 2. نشوفوا رقم 2. رقم 2 عندنا simplifier et calculer. نفس الحاجة غير هنا غنزيدو شوية الصعوبات. بالنسبة ل A كتساوي كوسينوس أس 2 إكس زائد 3 سينوس أس 2 إكس ناقص 2، وغنشوفو كيفاش غادي نخدموها. يعني أن كوسينوس أس 2 إكس هنا عندنا 3 ديال سينوس أس 2 إكس. شو معنى 3؟ هي 1 زائد 2. حنا ما بغيناش هنايا تكون عندنا 3، ما نقدروش نطبقوا الخاصية، خصهم يكونوا نفس الرقم هنا 1 1. إذا كانت هنا جوج جوج 3 3، بما أن هذا الكوس فيه 1 فهذا خص يكون فيه 1. يعني هاد 3 سينوس أس 2 إكس غنقسموها لواحد سينوس إكس زائد جوج سينوس إكس أس 2. يعني هذه مع هذه تتساوي لينا 1، وجوج سينوس أس 2 إكس ناقص 2 كنكتبوها هي جوج أس 2 إكس عاودنا كتبناها، وهاد 1 ناقص جوج هي ناقص 1. شنو كنعرفو؟ هاد جوج سينوس أس 2 إكس قسمناها حتى هي رديناها على شكل سينوس أس 2 إكس زائد سينوس أس 2 إكس ناقص 1. وهذه إلا طبقنا لا كتبنا الخاصية حدانا هكا في الجانب، شنو كنا كنخدمو في التمارين السابقة؟ 1 ناقص سينوس أس 2 ولا سينوس أس 2 إكس ناقص 1 هي شنو؟ إلا جبنا الكوسينوس لهاد الجهة غتولي هي ناقص كوسينوس أس 2 إكس. انتبهوا معايا غنعاود باش تفهموها مزيان. هاد سينوس أس 2 إكس مقسناهاش حيت جوج هي 1 زائد 1، وهاد سينوس أس 2 إكس ناقص 1 هانتوما باش يكون عندنا ناقص 1 شنو درنا؟ هاد ناقص 1 هي تجي هنا، الكوسينوس غيجي لهاد الجهة اليمين غيولي فيه الناقص، يعني غتولي عندنا هي سينوس أس 2 إكس ناقص الكوسينوس أس 2 إكس. وهذه هي النتيجة النهائية. ما نقدروش نزيدو نسامبليفيو فهادي كون كانت فيها الزائد كل درنا تساوي 1. نشوفو بي. عندنا بي كتساوي كوسينوس إكس زائد سينوس إكس الكل أس 2. باش تفكركم هذه بالمتطابقة الهامة الأولى هي أ زائد بي الكل أس 2، وهذه كتفكرنا بالمتطابقة الهامة الثانية اللي هي أ ناقص بي الكل أس 2. يعني هنايا إلا عطاوكم بحال هكا فيهم لي بارونتيز و أس 2 غادي نشرو المتطابقات، خصكم تكونوا حافظينهم ما تنساوش عليهم. هي أ أس 2 اللي هي كوسينوس أس 2 إكس زائد جوج مضروبة في أ مضروبة في بي زائد بي أس 2 اللي هي سينوس أس 2 إكس زائد نفس الحاجة في الجهة الأخرى، غير هنا غيكون عندنا الناقص حيت المتطابقة الهامة الثانية زائد سينوس أس 2 إكس. من موراها شنو غنديرو؟ غنحيدو غير لي بارونتيز. هاد السطر باقي ما درنا فيه والو، الزائد قبل من لي بارونتيز يعني حتى شي حاجة ما غتغير. السطر اللي موراه نشوفو شنو اللي غنحسبو. هنا إلا لاحظتوا واحد الحاجة شنو درنا؟ كوسينوس أس 2 إكس ها هي زائد سينوس أس 2 ها هي جبناها زائد جمعنا هادوك اللي بحال بحال زائد كوسينوس أس 2 إكس
ها هي زائد سينوس أس 2 إكس، ها هي جبناها. هنا عندنا زائد جوج كوسينوس إكس سينوس إكس، وهنا عندنا ناقص، يعني هادي وهادي غيمشيو نختازلوهم. شنو غيبقى؟ هادو كيساويو واحد، وهاد الجوج هادو حتى هما كيساويو واحد، يعني المجموع ديال هادشي كامل كيساوي 2، يعني بي كتساوي 2. ندوزو للسي. شنو عندنا السي كتساوي سينوس أس 4 إكس ناقص كوسينوس أس 4 إكس. حنا ما عندناش الخاصية اللي فيها أس 4، عندنا أس 2. يعني شنو نقدروا نديرو أس 2 ونعاودو نرفعوها لأس 2 ناقص كوسينوس أس 2 الكل أس 2. علاش؟ حيت جوج في جوج راه هي 4، بحال ما درنا والو. ولتحت نخليو السينوس إكس زائد الكوسينوس إكس. علاش هادشي كامل؟ باش نقدروا نخدموا هاد العملية ونردوها على شكل باش كتفكركم هذه المتطابقة الهامة الثالثة اللي هي أ أس 2 ناقص بي أس 2. في رقم ب خدمنا بالمتطابقة الهامة الأولى والثانية، هنا بهذا النوع هذا كنخدموا بالمتطابقة الهامة الثالثة. ها هي أ، ها هي بي، كل وحدة فيها أس 2. هذه راه أ كاملة بهذا الأس هذا، وهذه راه بي بهذا الأس اللي كاين هنا. يعني هي أ ناقص بي عامل لي أ زائد بي، واللي لتحت ما كيتبدلوش. شنو غنديرو؟ أ ناقص بي عامل لي أ زائد بي هي شنو؟ هي أ أس 2 اللي هي سينوس إكس الكل أس 2 إكس ناقص بي أس 2 هي. إلا درنا لها بحال هكاك راه غادي نرجعو لهادي. حنا ما بغيناش عاوتاني نعاودو نحسبوها على شكل متطابقة هامة. صافي حنايا نشرناها قديناها. يعني نشوف واش عندي شي حاجة نقدر نتخلص منها بحال هادي زائد هادي راه هي واحد. شنو بقى ليا هنايا؟ بقات ليا غير سينوس أس 2 إكس ناقص كوسينوس أس 2 إكس على سينوس إكس زائد كوسينوس إكس. هادي براسها راها هي أ ناقص بي عامل لي أ زائد بي. غنعاود، هي سينوس إكس ناقص كوسينوس إكس عامل لي أ زائد بي، يعني أ ناقص بي عامل لي أ زائد بي. جوج مرات درناها في هاد العملية على سينوس إكس زائد كوسينوس إكس. هادشي كامل علاش غنختازلو هادي مع هادي كاملة. هادي راه درنا لها لي بارونتيز صافي راه ولات هي هادي. شنو غيبقى لينا؟ تبقى لينا سينوس إكس ناقص كوسينوس إكس. عاودو هاد العملية بزاف ديال المرات باش تلاحظوا الفرق. يعني راه حنا ردينا على شكل متطابقة هامة ثالثة المرة الأولى وتخلصنا من هذه حيت كتساوي واحد. عاود ثانية رديناها على شكل متطابقة الهامة الثالثة حيت فيها الأس 2 وتخلصنا، اختزلنا هذه مع هذه بقات لنا غير سينوس إكس ناقص كوسينوس إكس. العملية اللي موراها اللي هي دي شنو عندنا؟ جذر واحد زائد كوسينوس إكس مضروبة في غاسين كاغي ديال واحد ناقص كوسينوس إكس مضروبة في واحد على سينوس إكس. شنو عندنا هنايا؟ عندنا دي شنو كتساوي؟ هي جذر، غنديرو الغاسين ليهم كاملين حيت بجوج فيهم لاغاسين ونديرو ليهم لي بارونتيز باش ما تخطئوش. نضربها في واحد على سينوس إكس. شنو كنلاحظوا؟ هذه راه هي شنو كتلاحظوا؟ أ ناقص زائد بي عامل لي أ ناقص بي هي المتطابقة الهامة الثالثة. دابا عطاوني لاكس، عطاوها لي على شكل لي بارونتيز، حنا اللي غنرفعوها لأس 2. هي غاسين كاغي ديال واحد أس 2 ناقص كوسينوس أس 2. شنو هي هاد واحد ناقص كوس ولا واحد ولا سينوس ناقص واحد؟ خصكم تحفظوها حيت دائما غنجبدوها من هاد الخاصية. واحد ناقص كوس يعني الكوس هو اللي جا هنايا. شنو بقى لينا؟ بقى لينا هو السينوس أس 2. يعني هنا غيبقى لينا غير غاسين كاغي ديال سينوس أو كاغي إكس مضروبة في واحد على سينوس إكس، أي يمشي السينوس مع السينوس حيت الأو كاغي غيمشي مع الجذر. شنو غيبقى لينا؟ غيبقى لينا هو واحد، يعني النتيجة النهائية هي واحد. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لابارتي هادي. الا خصكم فيها تمارين واحد اخرين قولوها ليا نزيد لكم في التمارين. نتلاقاو في لابارتي 3 واللي هي الاخيره. شكرا والى اللقاء.